بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. معكم أخوكم في الله المهندس المدني المعتمد ربيعي فاروق من فريق الرائد في الهندسة المدنية. اليوم إن شاء الله راح نبدأ مع بعض هذا الفورماسيون في étude d'un bâtiment R+5 à usage d'habitation en béton armé. قبل ما نبدا في الفورماسيون هذه حبيت ننوه ولا حبيت ندير انتروديكسيون جينيرال على ليتيد جيني سيفيل بصفه عامه وعلى الفورماسيون هذه باه نحطوا الاعضاء، سواء الاعضاء العشر اعضاء اللي راح يكونوا معنا في الفورماسيون، سواء الناس اللي راح تتفرج الفيديو هذا على اليوتيوب. اذا انا كمهندس مدني قبل لما نبدا في الخدمه انا وش هو المطلوب مني؟ انا كوم ان انجينيور ايتيد جيني سيفيل، المطلوب مني هو دو شوز. المطلوب مني ايلابوري دو شوز. الاولى بلان ديكزيكسيون. بلان ديكزيكسيون كيما اللي راكم تشوفوا فيه لهنا، هذا بلان ديكزيكسيون دان ليسي، دان اوفراج ليسي. و اون بليس مطلوب مني اني نيلابوري ان نوتيس دو كالكيل. هاي نوتيس دو كالكيل كيما راكم تشوفوا فيها لهنا، هذه نوتيس دو كالكول. هنا نطلعوا كيما راكم تشوفوا فيها لهنا. كيما راكم تشوفوا في لا نوتيس هذه فيها باج دو غارد. بعد الباج دو غارد عندنا السومير. السومير واش فيها؟ فيها انتروديكسيون جينيرال، فيها ايتيد ديناميك، فيها فيراياج دي زيليمون. الفيراياج دي زيليمون عندنا لي زيليمون برينسيبو، لي زيليمون نون ستركتور بيان لي زيليمون سكوندير كيما لي بالكون، كيما لي زيسكالي. الشابيتر الرابعة فيها ليتيد دو لانفراستركتير. لانفراستركتير فيها لي لونغرين بيان سور، اوسي كو لو تيب دو فونداسيون شوازي، سيتادير رادي جينيرال او بيان ان سومال فيلونت، سومال ايزولي. اوسي كو لي زوفراج دو سوتانمون، دي فوا يكون عندنا مير دو سوتانمون. هاي كيما راكم تشوفوا فيها هذه نوتيس دو كالكول. هذه لاباج دو غارد نتاع الشابيتر الاول لانتروديكسيون جينيرال. هذا هنا مهندس كيما راكم تشوفوا. المهندس هذا واش لازمو؟ لازم يعرف الموقع تاع المشروع تاعو، لازم يعرف اكزاكتومون الدوزاج تاعو حسب الكايد شارج تكنيك اللي يلحقو، ولازم يعرف لي كاركتيرستيك دو سول اللي يلحقوه من اللابوراتوار جيو تكنيك، يلحقوا رابور جيو تكنيك. اوسي كو لازم يكونوا عنده لي ريغلومون. حنا بعد في الفورماسيون هذه لازم يتوفروا عندنا لي ريغلومون. الناس اللي ما عندهاش لاربيا تيليشارجي لاربيا، لاربيا و بوكو بليس ريغلومون تاع لي شارج ديكسبلواتاسيون اي لا شارج بيرمانونت. هذا هنايا موديل يعني نتاع نوتيس كالكيل. هذا الموديل خاص فريق مكتب الرائد في الهندسة المدنية. فيه ليتيد ديناميك، فيه بزاف حوايج اون ديتاي، ميم لي زيليمون سكوندير اون ديتاي، كلشي اون ديتاي كيما راكم تشوفوا فيها هنا. عندنا 78 باجا في لا نوتيس هذه. نرجعوا بعدها قلنا عندنا بلان ديكزيكسيون. البلان ديكزيكسيون هذا راح نجيستيفيوه بين نوت دو كالكيل. بالنسبه لي زوفراج حنا اللي قادر يكونوا عندنا كي تكون تخدم في انيتي جيني سيفيل، بوتيتر يلحقك سولون لو ماتريو نيتيليزي. عندنا لي زوفراج اون بيتون ارمي، عندنا لي زوفراج اون شاربونت ميتاليك، عندنا لي زوفراج ميكست، عندنا لي زوفراج اللي يتخدموا بالبيتون بري كونترانت والبيتون انوفون. البيتون انوفون كيما البيتون اوتوبلاسون، البيتون دو اوت بيرفورمانس. عندنا اوسي لي شاربونطون بوا. حنا الشاربونطون بوا في الجزائر قليله بزاف، يعني ما يخدموش بها بزاف. حنا في الفورماسيون هذه راح نخدموا على لوفراج تاعنا يكون اون بيتون ارمي. بالنسبه لو بلان ديكزيكسيون كيما اللي وريت لكم نتاع الليسي هذاك، لو بلان ديكزيكسيون سي ان لوتي دو كومونيكاسيون انتر لانجينيور اي لي زوتر انترفونون. انت دركا كوم ان انجينيور خدمت البروجي نتاعك ودرت ليتي جيني سيفيل تاعك، انت ماكش راح تحضر اذا كان ماكش انت اللي مكلف بلاطاج تاع السويفي، ماكش انت اللي راح تحضر في الشونتي، ولا كاين ناس مختصه هي اللي راح تحضر.
لكن البلون تاعك راه هو اللي يكون حاضر. كي يكون حاضر البلون تاعك هذاك هو الواجهه نتاعك. البلون تاعك لازم يكون بإشال نورماليزي، ندخلو في لي كونديسيون تسمى. عندك ليشال تاعو يكون نورماليزي، لازم يكون كلار، لازم يرسبكتي لي نورم لي زاسبي تاع الديسان تكنيك. كاين واحد لي زارتيكل في الار كاين مثلا لابوسيد فيد هذيك، كاين بزاف اللي لازم يترسبكتيو. لي لوجيسيال بيان سور فوزات ليبر، ليسونسيال انه يكون الخدمه نتاعك نظيفه. اللوجيسيال تاعك انت اللي تخدم به ديسا، كيما انا نخدم بلوتوكاد. كاين لوتوكاد، كاين الا اس دي اوتوكاد ستركتيرال ديتاين. ها هي الاخرى تاعو كيفاه تكون، او كيفاه يبان عندنا في الشاشه. هذا هو الا اس دي لوتوكاد ستركتيرال ديتاين. كاين برنامج الروفيت، كاين برنامج تيكلا ستركتير بور شاربونت ميتاليكا، هو كي تيكلا ستركتير هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنا. هذا هنا برنامج اس دي. هذا هنا برنامج لوتوكاد العادي اللي راكم تعرفوه، وهذا برنامج الروفيت. بالنسبه لا نوت دو كالكول سي لا جيستيفيكاسيون دو كونفيرميتي دو ليتيد دي لا كونسيبسيون شوازي. انا درت ايتيد، درت كونسيبسيون، شوازيت دي ديمونسيون معينين. هذه الخدمه هذه اللي خدمتها ولا لازم تكون جيستيفي وترسبكتي لي نورم اللي راني نخدم بهم. حنا بيان سور لي زارتيكل حنا في الجزائر نتاوعنا لي دوكيومون تكنيك ريغليمونتير اسمهم لي دي تي ار، لابريفياسيون تاعهم دي تي ار، كيما لار بي فيرسيون 2003 اكسيتيرا. il faut respecter les étapes d'étude في لا نوتيس دو كالكول باش يكونوا الافكار متناسقين. قال بري ديمونسيونمون، لانتروديكسيون جينيرال تاعنا هذه كامله، ومن بعد باش ندخلوا في ليتيد ديناميك. اون فوا ليتيد ديناميك فالابل نقدروا نفوتوا للفراياج تاعنا تاع لي زيليمون، نكملوا الفراياج تاعنا تاع لي زيليمون، ندخلوا في الانفراس ستركتير ثاني نخدموها. من بعد نروحوا لي بلون ديكزيكسيون تاعنا ونريزيميو لا نوتيس تاعنا لو بلي بوسيبل. لي لوجيسيال باش تخدم اون نوتيس سون دي لوجيسيال سامبل برك، ما كان له نعقدوا لي شوز ونكومبليكيوهم. نحتاجوا الوورد، نحتاجوا ليكسال هو الاساس، هو الوورد. بالنسبه ليكسال تحتاجوا مثلا في الكالكول ولا لي فيريفيكاسيون هذوك اللي تحطهم، ماشي شاك فوا تقعد تكالكولي تا بالكالكيلاتريس والا ما. تخدم دي لوجيسيال اكسل، خدمهم انت بنفسك وشرف عليهم انت اللي يخدموا الفيريفيكاسيون هذوك. ولا تقدر تحمل الاخرين من الانترنت، وشي انا ما ننصحش بلي انك تحمل من الانترنت، انه اذا كانك انت عطيت له ايدوني غالطين راح يعطيك دي ريزلتا غالطين، وراح تطيح في كات تاع سير ديمونسيونمون تفسد لك الخدمه، البروجي تاعك ما يجيش نورمال وتلقى لي بروبليم هذو. كاين البانت كش ما تحتاج حاجه تاع فوتوات ولا لوتي كابتور ديكرون، حتى هي تحتاجها باش تهز كان شي حاجه من الروبو ولا الاخر، منين ذاك تحتاج لوتي كابتور ديكرون. كاينه لوتي اخرى اللي هي كوموند دبليو ام اف، فهذه كوموند من لوتوكاد تنقل بها لي فوتو، تخرج بها لي فوتو يكونوا بروفيسيونال وملاح، حاجه مليحه. ننصح بها الناس اللي يخدموا في لي ميموار تاعهم، ولا الناس اللي تخدم لي نوتيس وراهي خدامه في لي بيرو ديتيد، ولا راهو يخدم هكذا كلها. المهم هذه هي بالنسبه البرنامج الروبو اناليزي ستريكتيرال. هذا هو برنامج الروبو اناليزي ستريكتيرال الناس اللي ما تعرفوش. هذه ار بليس كات ايزاج دابيتاسيون كيما راكم تشوفوا فيها لهنا. ها هو موديل 3 دي تري سامبل باهي. هنا يخدم معاك بالالوان، والاخر يعطيك منا الكارتوغرافي تاعك شغل باه تقرا واش هو كل حاجه راهي تمثل. الواجهه نتاعو سهله، ما كان والو، ما هو لا معقد لا والو، يعني لوجيسيال تري سامبل ومليح وافيكاس بزاف، سيرتو لينا حنا هنا في الجزائر، لانه فيه الخاصيه انه يدعم ليتيد سيسميك. كاينه فيه هنا اوتي دي كرياسيون تاع ليتيد سيسميك. هنا يكون نجي هنا في ليتيد سيسميك، هنا في الاو اكس مثلا ولا الاخر تلقاها هما كي لي زون هذوما والاخر هذوما راهم كيما راهم محطوطين في الار بي. ها هي هنا بعد هاي البارامتر ار بي 99 خير من الخدمه هذيك تاع تخدم وتخدم في الاكسل، ومن الاكسل تعاود تجيب سبيكتر ريبونس، تجيبوا في البرامج الاخرى كيما الساب ولي تابس والاخر. والخدمه هذيك تخدم منها حاجه تري سامبل، يعاونك في لي نوتيس دو كالكول. مثلا كي تخدم اون فان كالكولي كانش اليمون ولا الاخر، يعاونك يعطيك لا نوتيس دو كالكول تفيريفي بها، يختصر عليك الخدمه. احنا كمهندسين ماذا بينا نخدموا الخدمه نتاعنا تكون نظيفه ومليحه باقل جهد وفي اقل وقت، لانك راح تكون متقيد بوقت.
وهذا واش راح نقول لكم. ان شاء الله يوفقنا ربي ونخدموا ليتيد نتاعنا تكون مليحه، ونخدموا ان شاء الله انفورماسيون الناس كامل تستفاد. وما تنساوش الناس اللي راهي تتفرج على اليوتيوب في الحلقه هذه يدعمونا ان شاء الله، ديروا لنا لايك وسبسكرايب باه نستمروا ونقدم لكم كل ما هو جديد. في الأخير نشكركم على حسن الاستماع والإصغاء. تحياتي وتحيات فريق الرائد في الهندسة المدنية لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.